يا لهوي ده بيكهرب الواد. امال يا ترى لو شلت ماده ايه اللي هيعملوا فيا؟ ايه يا اسطى عامل ايه؟ الحمد لله يا حبيبي، اخبارك ايه؟ انت جبت ملحق في مادتين. انت ايه؟ الحمد لله. خلاص تعال ايه؟ ايه ده؟ مفيش، اصله جايب في مادة. طب خلاص خد. بص يا بابا، انا عايز اعترف لك بحاجه. ايه ده؟ النور قطع. يا راجل ده بتعرف من ايه ده يا بابا؟ من الاخوان. وعلى كده يا بابا بقى الزلزال اللي بيزلزلنا دلوقتي ده ايه من مين؟ من الاخوان. الاخوان؟ انت بتتكلم جد يا بابا؟ طيب بالمناسبه الحلوه دي كنت عايز اقول لك ان انا ايه ده النور ايه ده؟ ايه ده يا بابا؟ عايز ايه؟ كنت عايز اقول لك ان انا كنت شايل مادتين يا حاج. وده من ايه؟ الاخوان يا بابا. بصوا في ايه هنا، في ايه هنا، في ايه هنا يا دهوتي.